عليكم حبابي حباباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة والعافية باذن الله. اليوم فيديو جديد. المهم انا صورت لكم الفيديو الاول، مونطيت ليه الصوت، عاد قلت ضروري نحط لكم الكتالوج ديال اوريفلام ديال شهر 12، مع الاول ديال شهر 12 دابا. المهم نحاول نحط لكم الكتالوج ديال هذا الشهر هكا نتعرفوا عليه، نشوفوا شنو فيه و تاخذوا فكره، واللي عندها شي اسئله، اللي عندها شي حاجة بغات تعرفها على شي منتوج او على اوريفلام، فمرحبا والف مرحبا. كيف ما كتشوفوا هذا هو الكتالوج ديال هذا الشهر، هو هذا الكتالوج ديال هذا الشهر. هنا دايرين éclat، دايرين فيها promotion. المهم غير باش نشرح لكم واحد الحاجة. المهم انا كنت ما قلت لكم مرة غادي نشرح لكم شي حاجة في الكتالوج ولا اوريفلام بغيتو تعرفوها. هنا دايرين لكم لكل طلب بقيمة 250 درهم ما بين 1 و 15 دجنبر 2022. يعني خاصك تاخدي commande تكون بقيمة 250 درهم، يعني بقيمة 5000 ريال بين 1 و 15 في هذا الشهر، في شهر 12. وتاخدي commande اخرى حتى هي فيها 5000 ريال ما بين 1 و 15 يناير، يعني الشهر الجاي. ديك سريع ولا تفوت عرضنا الرائع. واخا احنا غادي نشوفوا شنو غيديروا في هذا العرض هذا، يعني فاش كيديروا لك تاخدي من هذا الكتالوج ومن الكتالوج الجاي كتكون شي حاجة exceptionnelle، كتكون شي حاجة زوينة. ها هي هنا دايرين لك، ها هو العرض اللي دايرين، هو هذا النيت ديال ال éclat. ال éclat بشحال غادي تاخديها؟ غادي تاخديها، ها هي قال لك لكل طلبية بقيمة 250 درهم ما بين 1 و 15 دجنبر 2022، وطلبية بقيمة 250 درهم ما بين 1 و 15 يناير 2023 ستحصلون على مجموعة éclat للنساء، هذا هو الرمز ديالها، عفوا، او لا مجموعة éclat للرجال غير ب 169 درهم. يعني غادي تاخذوهم غير ب 169 درهم بوحده من المجموعات، يعني يا اما éclat ديال النساء اللي فيها البارفان وفيها الكريم ديال الجسم، او لا ديال الرجال اللي فيها eau de toilette وفيها سبراي ديال تحت ديال العرق او تحت الابطين. يعني الثمن الحقيقي ديال éclat هو 349، والثمن ديال الكريم هو 129. ولكن الا خديتو ملي كيقول لك طلبية، يعني من الكتالوج كامل اللي بغيتي غير تكون 250 درهم. هاد العروض صراحة كيكونوا زوينين وكتستافدوا منهم. يعني غتاخدي commande ديال 250 درهم وغادي تاخدي، بغيتي تعطي cadeau cadeau هكا لشي حد او لا cadeau لراسك، كتاخديها غير 169، يعني كتاخدي المجموعة غير 169 فقط. راه عرض زوين بصراحة، و éclat راه زوينة لا يعلى عليها، يعني ريحه رائعة اللي ما كيعرفهاش، راه ريحه زوينة ديال éclat. هذا هو العرض اللي دايرين في الاول ديال الكتالوج ديال هذا الشهر. والعرض الاخر اللي كيديروا، يعني اللي كتستافدي منه في نفس الشهر، هما دايرين هاد الشهر هاد الريحة الرائعة حتى هي. صراحة انا من الروايح اللي ماشي كيعجبوني شي حاجة اكثر من كيعجبوني في اوريفلام، كاينه éclat وهاد Love Potion وواحد الريحة اخرى دابا نوريها لكم حتى هي. هاد Love Potion راه ريحتها زوينة، اللي عزيز عليه الشكلاط ياخذ هاد الريحة، راه غزاله، ريحتها زوينة زوينة بزاف صراحة، وكتبقى ما كطيرش دغيا. هاد العرض اللي دايرين في هاد الريحة هي الثمن ديالها 349 درهم كيف ما كتشوفوا، 349 درهم. الا خديتو 200 درهم من الكتالوج، كتالوج ديال شهر 12، يعني ديال هاد الشهر هذا، تاخدي 4000 ريال من هذا الكتالوج كتاخديها غير ب 149 درهم، يعني دايرين فيها ممكن تاخدها 149 درهم، دايرين فيها 5، يعني كتوفري 55%، كتوفري 55%. وصراحة هذه الريحة زوينة، الا كتقلبي تاخدي شي ريحه ديال البرد تسالت لك الريحة فخودي هاد الريحة راها غزاله غزاله بزاف، يعني ما فيك ما تسنى حتى الشهر الجاي باش تاخدي Eclat. خدي هاد الريحة Love Potion راه زوينة صراحة، زوينة هاد الريحة بزاف. نشوفوا شنو كاين اخر. ودايرين حتى الريحة ديال الرجال، يعني كيديروا دائما الرجال والعيالات باش حتى واحد ما يبقى فيه الحال. دايرين Signature، Signature حتى هي زوينة، ريحه زوينة، دايرة ب 349، يعني الثمن ديالها الاصلي 349. الا خديتي 200 درهم من هاد الكتالوج كتاخديها غير ب 149 درهم، يعني كتوفري 55%. وإلا خديتي 400 درهم من الكتالوج راه كتاخدي Signature وكتاخدي Love Potion، يعني كيكون عندك الحق فيهم بجوج، اولا بغيتي وحده تاخدي منها جوج راه ممكن تاخدي. الا درتي 400 درهم يعني كومونديتي 400 درهم في هذا الكتالوج هذا. شوفوا شنو كاين اخر. هنا دايرين Giordani، دايرين لك هنا عاوتاني هذا العرض ديال Giordani. عند شراء عطر Giordani Gold Women ستحصلون على مزيل العرق المعطر. يعني اذا خديتي هاد الريحة ديال Giordani اللي هي déjà دايرين ليها promotion 215، يعني الثمن ديالها الاصلي 359 ودايرين فيها promotion غير 215، كتاخدي هاد مزيل العرق عوض 72 واللي هو حتى هو دايرين فيه promotion 45، كتاخديه فقط ب 35 درهم. اذا خديتي الريحة ديال Giordani كتاخدي مزيل العرق غير ب 35 درهم. صراحة دايرين عروض زوينين هاد الشهر. هنا دايرين عطينا Giordani، Giordani بدلوا ليها l'emballage، يعني هذا هو l'emballage القديم ديالها كيف ما كتشوفوا، هو هذا l'emballage القديم ديال Giordani ديال الرجال، وهذا l'emballage جديد صراحة زويون. حتى هاد الريحة زوينة ديال Giordani، هذه ديال البرد، ديال البرد قاصحة هاد الريحة، حتى هي دايرين فيها عرض اللي زوين. الثمن ديالها الاصلي 359. هذه eau de parfum ماشي eau de toilette، راه زوينة. دايرين ليها 215 فقط. يعني الا خديتي هاد الريحة ديال Giordani من 215 كتاخدي مزيل العرق 35 ديال Giordani بطبيعة الحال وديال الرجال. عروض زوينين دايرين هاد الشهر Giordani. هنا دايرين لك في زعما شنو دايرين في الكتالوج هنا la page 24، يعني فيها هادشي ديال الصابون ديال les gels douche. الحمد لله الحمد لله، سمحوا لي اختي راه بدا كيضربني البرد ولا ضربني البرد ولا، المهم طلبوا من الله السلامة والعافية وصافي. هنايا عاود دايرين هاد العرض عند شراء منتج من اختياركم. هنا عاود دايرين هاد العرض هذا، يعني كيعطيوك اختيار تشري منتج واحد من الصفحة او الصفحات بين 14 و 33 ستحصلون على احمر الشفاه ب 29 درهم فقط. يعني كتاخدي احمر الشفاه هذا غير ب 29 درهم فقط ديال The One، هو الثمن ديالو الاصلي 125 درهم. دايرين promotion في احمر الشفاه وفي محدد الشفاه كيف ما كتشوفوا. كما قلت لكم ف Oriflame دايرين صراحة les promotions زوينة بزاف هاد الشهر. المهم يعني الا درت لكم كاتالوج كله غادي نطول عليكم بزاف، وكل مرة غندير لكم شوية وغادي نخليكم هنا. نقول لكم السلام عليكم الى فيديو قادم باذن الله مع Oriflame، مع المنتوجات ديالها، مع les promotions ديالها. وخليكم كملوا معايا الفيديو باش تشوفوا الكيكه ديال اليوم راها زوينة. كتحمق، كتهبل المذاق ديالها ولا اروع. دائما كنقول لكم ولا اروع، حيت فعلا راه ولا اروع. يلا كملوا معايا الفيديو. اللي غادي نشوفوا المقادير ديالها، غادي نحتاجو فيه كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، 5 البيضات. انا درت 5 البيضات حيت عندي تقريبا واحد 2 بيضات صغار، ممكن انكم ديروا 4 البيضات كبار فقط. 2 خمارات حمرين، 1 vanille، الدقيق تقريبا غادي نحتاج واحد 3 الكيسان ونص حتى 4 الكيسان على حسب نوعية الدقيق، وعاد 2 معالق كبار ديال الكاكاو، 2 yaourt chocolat، اي نوع بغيتي. انا درت 2 صغار، ممكن لكم انكم ديروا وحده كبيرة، يعني واحد ياغورت كبير، والحليب والماء، وشوية ديال الملحة. المهم كيف ما كتشوفوا انا بديت هنايا كنطرب البيض، فدرت 4 ديال البيضات، ضفت عليهم السنيده، يعني كنضيف شوية بشوية حيت بغيت الخليط يجيني كريمي، ما يجينيش سائل بزاف وما يجينيش عاقد، بغيت الخليط يجيني كريمي، فكنحاول انني نضيف شوية بشوية ونخلط مزيان مزيان. تقدروا تخلطوا غير بيديكم، المهم غير نخلطوا حتى تذوب لنا ديك السنيده. من بعد كنضيف الزيت، هو نفس الطريقة، يعني كنضيف تقريبا كنضيفوا على 3 ديال المرات، والحليب كذلك، باش هكا كيف ما قلت لكم يبقى ليا الخليط كريمي. هنايا خديت واحد كاس مع مرش ديال الماء، كاس مع مرش ديال الماء. اذا كان كاس صغير نديرو كاس صغير عامر، كان كاس كبير نديرو تقريبا نص كاس ولا فايت نص كاس شوية. صافي نخلط مزيان، نخلي كلشي على جنب، وغادي نخلط الخمارات مع الدقيق، ونبدا نضيف الخليط ديالي على الخليط ديال البيض والحليب، وغادي نخلط كلشي بالخلاط الكهربائي، سواء يعني خلاط كهربائي او ولا هكا ال batteur ديال الضو، ولا بيدينا كيف ما قلت لكم، يعني غير بداك ال fouet. هنا غادي نقسم الخليط على 2، النصف غادي نزيد فيه شوية ديال الدقيق الابيض، تقريبا ضفت كاس مع مرش، نص كاس زيد عليه شوية باش هكا ما يبقاش ليا سائل بزاف. والنصف الاخر درت فيه 2 معالق ديال الكاكاو، وغادي نضيف فيه حتى تقريبا ربع كاس ديال الدقيق الابيض. صافي غادي نضيف كذلك الياغورت ديال الشوكولا، 2 صغار كيف ما قلت لكم. ممكن انكم تضيفوا وحده، يعني ياغورت كبير ديال واقيلا دابا كيدير 2 دراهم ونص او لا 3 دراهم، ما عرفتش الصراحة. المهم هذا الصغير ولا كيدير درهم ونصف. صافي غادي نخلط كل شيء حتى يندمج ليا الخليط. كما كتشوفوا انا خلطت كل شيء بالخلاط، يعني ما محتاجيتش انني نخلط دقيق ولا غير بال fouet او لا هكا بملعقة. راه الكيك كيجي زوين، كيجي اسفنجي، كيجي رائع. هنايا ضفت ربع كاس ديال الدقيق الابيض وخلطت، واخر حاجة معلقه ديال الخل، يعني الحمد لله الحمد لله، عفوا سمحوا لي، معلقه ديال الخل ضروري كنضيفها في الخليط ديال الكيك. وهنايا وريتكم ال moule اللي غادي ندير فيه، ال moule ديال الكرانيت كيف ما كتشوفوا هذا الشكل هذا. ال moule ديال الكرانيت انا كيف ما كان راه ما كندهنش les moules اللي عندي كاملين، كيجي صراحة ما كيلصقش فيهم. غادي تشوفوا معايا فاش غادي طيب، غادي نحيدها قدامكم. صافي ضفت شوية من الخليط الابيض، وضفت كذلك شوية من الخليط الاسود ديال الشوكولا، ومن بعد غادي نضيف الخليط المتبقي الابيض والخليط المتبقي الاسود او ديال الشوكولا. صافي غادي ندخلو للفرن اللي déjà انا شعلت حتى طيب ليا الكيكه ديالي تقريبا 45 دقيقة. كيف ما كتشوفوا هو هذا الشكل ديالها. فانا غادي نحيدها قدامكم، يعني كتحيد بسهولة صراحة. انا راه غير جاتني سخونة داكشي باش درت داك المنديل. حيت باقا سخونة من الفران، حيدتها نيشان ما خديتهاش حتى تبرد. بغيتو تخليوها تتبرد خليوها تتبرد، ما كاينش مشكل، غير انا كنت مزروبه حيت كان خاصني نزينها باش تبرد ليا. صافي هذا هو الشكل ديالها، راه كيجي زوين كيجي رائع. وجدت واحد الكاناج بسيط، فاحسبني كنت كنصور منين قلبت على الفيديو لقيت راسي ما كنتش كنصور لكم الطريقة ديال الكاناج كيفاش صوبته. المهم درت الشوكولاط، يعني الشوكولاط مربع، وضفت عليه قليل من الحليب، يعني غير شوية الحليب اولا الكريمة اللي عندكم، وصافي. ودرتو في سوا تذوبوه في حمام مريم او في micro-ondes اللي بغيتو، وزينت به هكا الكيك من الفوق كيف ما كتشوفوا، راه كيجي زوين كيجي معلك. وزينت بالشكلاط محكوك من الفوق الكاناج او من فوق ديك الكريمة اللي صوبت، كيجي مفشفش كيجي رائع. نتمنى انكم تجربوه وتردوا عليا الخبر. هذا هو الفيديو ديالي ديال اليوم، نتمنى انكم ما تنساونيش من التعاليق، ما تنساونيش من ال partage، ما تنساونيش من les j'aime، ما تنساونيش من الدعم ديالكم. الدعم ديالكم محتاجه بزاف باش ان القناة تكبر وانني نزيد نعطيو ان شاء الله. مازال جديد ومازال فيديوهات زوينين جايين في الطريق ان شاء الله باذن الله. هكا نكون ساليت معكم الفيديو ديال اليوم، نقول لكم السلام عليكم، الى فيديو قادم باذن الله.